السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. وهذا الفيديو هذا وكذلك متعلق بالفيديوهات السابقة، وهو استعداد للامتحان الجهوي الخاص بالسنة الثالثة إعدادي. وهنا كنتكلم على مادة علوم الحياة والأرض. إذن ففي الفيديو السابق كنا عطينا ملخص لدرس الحساسية الشعورية لا سونسيبيليتي كونسيونس. الآن غادي نحاول نطبق ما تعرفنا عليه، ما تعلمناه في الفيديو السابق سنطبقه في تمارين. هذه التمارين هذه ممكن باحتمال كبير أنها تلقى تمارين مشابهة لها في امتحان الجهوي. علاش؟ لأننا حاولنا نركزوا هنا في التمارين هذه على الأشياء اللي مهمة عندنا في الدرس. إذن فنذكركم بالأشياء المهمة اللي خاصنا نعرفوا في الدرس ديال الحساسية الشعورية ولا سونسيبيليتي كونسيونت. لا سونسيبيليتي كونسيونت أو الحساسية الشعورية خاصنا نعرفوا فيها التعريف ديالها، شنو كنعنيو بحساسية الشعورية، شنو هما العناصر اللي كيدخلوا في الحساسية الشعورية. كيف ما كتعرفوا أن هنالك 4 ديال العناصر كيدخلوا، إلا بقيتو عاقلين: لو ستيمولوس، لو ريسبتور سونسيتيف، لو كوندكتور سونسيتيف، و لو سونتر نيرفو بالعربية: المهيج، المستقبل الحسي، الموصل الحسي، والمركز العصبي بالتتابع بطبيعة الحال. إذا فهاد العناصر هادو نعرفوهم ب4، نعرفوا الدور كل عنصر من هاد العناصر. إذا هاد الشيء هو المهم عندنا في هاد الدرس هذا. إذا وكذلك نعرفوا أين تنشأ السيولة العصبية. السيولة العصبية كتنشأ فين؟ واش على مستوى المستقبل الحسي أو على مستوى المركز العصبي؟ إذن هذا هو السؤال اللي خاصنا نحاولوا نجاوبوا عليه. السيولة العصبية الحسية دائما كتنشأ على مستوى المستقبلات الحسية، بحال مثلا على مستوى الجلد. مثلا ملي كتلمس مثلا واحد الشيء، إذا فكتنشأ السيولة على مستوى الجلد. أو مثلا على مستوى العين، عندما ترى شيء ما إذا تنشأ سيولة عصبية على مستوى العين. أو على مستوى الأذن عندما تسمع صوت معين. إذن فالسيولات العصبية الحسية تنشأ على مستوى الأعضاء الحسية. إذا نقول أنها سيالة عصبية حسية كتنشأ على مستوى الأعضاء الحسية، ثم تنقل هذه السيالات العصبية الحسية عن طريق موصلات حسية لي كوندكتور سونسيتيف، كيتنقلوا فين؟ إلى الباحات الحسية حسب الحساسية الشعورية اللي عندنا. مثلا إذا استقبلت صوت، المهيج كان هو عبارة عن صوت، ستنشأ سيالة عصبية حسية على مستوى الأذن، ثم ستنقل عن طريق الموصل الحسي في اتجاه باحة السمع. ما تمشيش لباحة الإبصار، لا، تمشي للمركز العصبي الخاص بالسمع اللي هو باحة السمع. إذن الآن نبدأ التمارين ديالنا. عندنا هنا في التمرين الأول: donner une définition en termes suivants. يعطي تعريفا للمصطلحات التالية. عندنا هنا 2 ديال المصطلحات. المصطلح الأول: باحة حسية، اير سونسوريال. اذا فالباحه الحسيه فين غادي نقدروا نعرفوا نعطيو التعريف؟ منين غادي نجيبوا هذا التعريف هذا؟ نراجعوا الخطوط ديالنا، لو شيما اللي فيها العناصر ب4. اذا في لو شيما شنو عندنا؟ الا لاحظتوا معايا هنايا، إذن فهنايا عندنا العناصر ب4: لو ستيمولوس، المهيج، لو ريسبتور سونسيتيف، لو كوندكتور سونسيتيف، لو سونتر نيرفو اللي هما لي زير سونسيتيف. إذن فهاد لي زير سونسيتيف يعني الباحات الحسية. ففين كيتواجدوا هاد الباحات الحسية؟ الباحات الحسية كيتواجدوا على مستوى المخ. إذن فهنالك 5 باحات حسية. هذوك المناطق اللي كيتواجدوا في المخ، فكل باحه كتكون مسؤوله على واحد الحاسه معينه. اذا فحنا بغينا نعطيو تعريف ديال الباحه الحسيه شنو هي. اذا فغادي نقولوا سي اون زون. اذا فاللير سونسيتيف سي اون زون سيتوي دون لو سيرفو. اذا فكتواجد في المخ. شنو هو الدور ديالها؟ لو رول سي اناليزي interpréter l'influx nerveux sensitif et déterminer la nature de la sensibilité conscience. الدور ديالها هو تحلل السيولة العصبية الحسية وتحدد طبيعة الإحساس الشعوري. يحلل السيولة العصبية الحسية ثم يحدد طبيعة الإحساس الشعوري. هذا هو دور الباحة الحسية، أو كنقولوا مركز عصبي. الآن ننتقلوا للتعريف الثاني اللي هو لا سونسيبيليتي كونسيونت، الحساسية الشعورية. الحساسية الشعورية التعريف ديالها هي قلنا une activité nerveuse، نشاط عصبي qui nous permet de recevoir des informations précises de l'environnement. نشاط عصبي يمكننا من تكوين إحساسات شعورية بعد استقبال معلومات من الوسط الخارجي بواسطة أعضاء الحس. إذن هادو تعريف شفناهم في الفيديو السابق، وكذلك بطبيعة الحال غادي يكون عندكم في الدرس.
L'exercice 2. Déterminer les propositions justes et corriger celles qui sont fausses. إذن التمرين 2 حدد الاقتراحات الصحيحة وصحح الخاطئة. هنا عندنا الجملة الأولى كتقول لنا La peau est sensible à plusieurs stimulus. يمكن للجلد أن يستقبل عدة إهاجات. بطبيعة الحال نعم. إذا فالجلد فممكن يستقبل مثلا الحرارة، البرودة، إذا فالوخز، إذا فالجلد فممكن أنه يستقبل مجموعة من الإهاجات. إذا فالجملة الأولى فهي صحيحة. Deuxième phrase. Une lésion au niveau de l'air auditif cause une perte de l'odorat. الإصابة على مستوى باحة السمع تتسبب في فقدان الشم. الإصابة على مستوى باحة السمع. إذا فمثلا شخص، مثلا مثل هاد الوضعيات هادو كيتحطوا دائما. إذا فمثلا شخص مثلا دار واحد الحادثة ديال السير وتصاب على مستوى الباحة ديال السمع. إذا فاحنا خاصنا أولا نكونوا عارفين الباحة أين تتموضع. إذا فشخص مثلا أصيب على مستوى باحة السمع ما غاديش يفقد الشم. إذا فشنو غادي يفقد؟ غادي يفقد السمع. نعم. إذا فكل باحة عندها اختصاص خاص بها. إذا فبالنسبة لهذا الشخص هذا أصيب على مستوى باحة السمع سيفقد السمع وليس الشم. هنا كاتبين الشم. إذا في الجملة هي خاطئة. La sensation prend naissance au niveau des organes sensoriels. إذا فالإحساس ينشأ على مستوى الحس. صحيح. La perception prend naissance au niveau du cerveau. La perception شنو كيعنيو بها؟ كيعنيو بها الإدراك، يعني هذيك السيالة العصبية الحسية اللي نشأت على مستوى أعضاء الحس. أين سيتم الإدراك؟ أين سيتم تحليل هذيك السيالة العصبية؟ إذا فسيتم تحليلها على مستوى المخ. إذا فهنايا الجملة فهي جملة صحيحة. La perception prend naissance au niveau du cerveau. الإدراك ينشأ على مستوى المخ. On appelle encéphale le cerveau, le cervelet et les nerfs. إذن الدماغ هو المخ والمخيخ والأعصاب. إذن فهنا خاصنا نكونوا عارفين أعضاء ديال الجهاز العصبي. الجهاز العصبي كيتكون من دماغ وكيتكون من جهاز عصبي، عفوا من دماغ ومن نخاع شوكي. فالدماغ كنا تعرفنا على أنه كيتكون من 3 ديال المكونات الرئيسية اللي هما لو سيرفو، لو سيرفولي اي لا بولب راشيديان. إذا فهنايا غادي نحاولوا نحيدوا هاد لي نير ونبدلوهم بلا بولب راشيديان، البصلة السيسائية. إذا الدماغ يتكون من مخ، مخيخ والبصلة السيسائية. التمرين الثالث. Former des couples en reliant chaque proposition à la bonne réponse. كون أزواج من خلال ربط كل اقتراح بالجواب الصحيح. Première question. Première proposition. La perception prend naissance. إذا فالإدراك اللي شفنا سابقا ينشأ على مستوى، فين ينشأ الإدراك؟ واش على مستوى المخ، على مستوى الجلد، أم على مستوى العين؟ إذا فالإدراك قلنا أنه les organes sensitifs, ce sont les lieux de naissance de l'influx nerveux sensitif. إذا فالأعضاء الحسية مكان نشوء السيالة العصبية الحسية. هذيك السيالة العصبية الحسية ستنقل إلى الباحات، ستنقل إلى المخ لكي يتم تحليلها ويتم إدراكها. إذا فالإدراك ينشأ على مستوى المخ. Deuxième proposition. L'observation d'un objet lumineux provoque la naissance d'un flux nerveux au niveau 2. إذا فملاحظة شيء مضاء يؤدي إلى نشوء سيالة عصبية على مستوى. أين ستنشأ السيالة العصبية الحسية؟ إذا دائما بقوا عاقلين أن السيالة العصبية الحسية فهي تنشأ على مستوى أعضاء الحس. وهنا كيتكلمون على ملاحظة شيء مضاء. إذا فشكون هو العضو الحسي؟ واش هو الجلد، الأذن، العين، الأنف؟ شنو هو؟ إذا في طبيعة الحال غادي يكون هو العين، والعين كتلعب دور مستقبل الحسي. إذا فستنشأ السيالة العصبية الحسية au niveau de récepteur sensoriel، المستقبل الحسي. ننتقل للتمرين الرابع. Former des couples en reliant les éléments du groupe A avec les éléments du groupe B. إذا كون أزواج من خلال ربط عناصر المجموعة A بالمجموعة B. إذا فهنا عندنا كنا تعرفنا على العصب، لو نير. شنو هو الدور ديال العصب؟
اذا فالعصب كيلعب دور الموصل، لو كوندكتور سنسيتيف. اذا يلعب دور موصل. والعصب خاصنا نعرفوا انه مناش كيتكون. العصب كيتكون من مجموعه من الالياف العصبيه، بحال مثلا كيف ما قلنا سابقا خيط ديال الضوء، فكنلقاو الداخل ديالو عده خيوط صغيره دقيقه الحجم. اذا فنفس الشيء بالنسبه للعصب. اذا فهنا لو نير خاصنا نعرفوا الدور ديالو ونعرفوا مناش كيتكون. عندنا في الاختيار الثاني، اذا فنشوفوا العصب شنو غادي نديرو فيه. غادي نقولوا هو سي ان انسومبل دو فيبر نيرفوز، هو مجموعه الياف عصبيه. ننتقلوا للاختيار الثاني. عندنا ثانيا ستيمولوس، المهيج. شكون هو المهيج؟ واش هو السونتر نيرفو؟ لا، ماشي هو المركز العصبي. المهيج هو الضوء، هو الضجيج، هو الرائحه. اذا فالمهيج هو سي. لير سونسوريال، الباحة الحسية. شكون هي الباحة الحسية؟ إذا فالباحات الحسية هم المراكز العصبية فين كيتواجدوا على مستوى المخ. لير سونسوريال سي ان سونتر نيرفو. التمرين الخامس. بالنسبة للتمرين الخامس كاتب لنا هنايا لور دان ماتش دي كورس دو chevaux, Ahmed est tombé de son cheval et il a perdu la vue. Pour découvrir la cause de sa cécité, le médecin demande de lui faire des diagnostics, bien des radiographies du cerveau et des analyses. إذا فهنا عندنا هذه الوضعية هذه، وفي الغالب كيكونوا في حال هذه الوضعيات. بالنسبه للحساسيه الشعوريه كان عندك تمرين في الحساسيه الشعوريه، توقع بحال هكا يقدر النص يتبدل. اذا فهنا قالوا لنا في هذا النص هذا انه في اثناء سباق للخيل فاحمد فسقط على الحصان ديالو، وهذا ادى به الى فقدان البصر. وعطاونا هنا الوثيقه هذه فكتبين لنا المكان ديال الموضوع، المكان اللي تصاب فيه هذا الشخص هذا اللي هو سميتو احمد. توقع يكون عندك نفس التمرين، ويقدر مثلا باحة تبدل. مثلا يقول لك مثلا واحد الحادثه ديال السير ادت بشخص الى اصابه في هذا المكان او هذا المكان او هذا المكان او هذا المكان. اذا في هذه الامكنه هذو نكونوا عارفين شنو كيعنيو. مثلا هذه المنطقه هذه فهي مسؤوله على الابصار، هذه المنطقه هذه مسؤوله على التذوق، هنا الشم، هنا السمع، وهنا خلف شقر لوندو فكنلقاو اللمس. اذا فهنا عندنا هذه المنطقه هذه فهي مسؤوله على الابصار، وبالتالي فهذا الشخص ملي تصاب في هذه المنطقه هذه فادت به الى فقدان البصر. إذا كنقولوا les résultats ont montré l'existence des dommages dans la zone A au niveau du cerveau, comme la représente le schéma ci-contre. السؤال مطلوب منا نومي لا زون ليزي اي سيتي سون رول. اذا فهنايا مطلوب منا في هذا السؤال هذا اننا نسميو هذه المنطقه المصابه ونحددوا الدور ديالها. المنطقه المصابه شنو هو الاسم ديالها؟ سي لير فيزوال. اذا باحه الابصار. الدور ديال الباحه شنو هو الدور ديال الباحه؟ فغادي نراجعوا نفس السؤال اللي كنا بدينا به هاد لي زيكزارسيس ديالنا. فالدور ديال باحة الإبصار هو analyser et interpréter l'influx nerveux sensitif et déterminer la nature de la sensibilité conscience. كتحلل السيالة العصبية الحسية اللي وصلاتها وكتحدد طبيعة الإحساس الشعوري. إذا هذا هو الدور المنطقة المصابة. إذا هذا هو دور الباحات الحسية بصفة عامة، جميع الباحات الحسية هذا هو الدور ديالها. نحفظوا هذا الدور هذا. سؤال 2. دو كيل فونكسيون دو ريلاسيون ساجيتيل؟ اذا فاي وظيفه من وظائف الربط كنتكلموا حنا شحال عندنا ديال وظائف الربط؟ عندنا 3 ديال وظائف الربط، وعندنا 3 ديال الانشطه عصبيه. كنقولوا وظائف الربط او انشطه عصبيه. شكون هما؟ وهي الحساسيه الشعوريه، التحركيه الاراديه، التحركيه اللا اراديه. اذا فهنا بالنسبه للابصار فهو عباره عن حساسيه شعوريه. réaliser un schéma fonctionnel de cette fonction de relation. إذا فإلا بغينا نرسمو خطاطة كتلخص العناصر اللي كيدخلوا في الحساسية الشعورية فغادي نرسموها بهذه الطريقة هذه. إذا فهاد الخطاطة هذه خاصنا ضروري نكونوا عارفينها. أول عنصر غادي نديرو هو المهيج لو ستيمولوس، من بعد منه كيجي لو ريسبتور سنسيتيف، المستقبل الحسي، الموصل الحسي لو كونديكتور سنسيتيف، لو سونتر نيرفو المركز العصبي اللي هما الباحات الحسية.
ونحددوا الدور ديال كل عنصر. مثلا الغوسوا ليكسيتاسيون يستقبل الإهاجة، هنا ينقل السيولة العصبية الحسية، وهنا يحلل السيولة العصبية الحسية، اناليسي انتربريتي لانفلو نيرفيو سونسيتيف. اذا هذه الخطوات اللي طلبوا منا هنايا، وهي مهمة عندنا في هذا الدرس بزاف. اذا هكذا غادي نكونوا كملنا سلسلة التمارين الأولى الخاصة بدرس الحساسية الشعورية، وحاولنا نطرقوا في هذه السلسلة هذه الأشياء المهمة اللي عندنا في الدرس. إذا فنتمنى أنه هذا الفيديو هذا يكون فاتكم، وغادي يساعدكم إن شاء الله يكون في المراجعة ديالكم. ما تنساوش أنكم تتبعوا القناة ديالنا هكذا باش يوصلكم كل جديد. غادي نحاولوا في الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نحاولوا نوضعوا ملخص لدرس التحركيه الاراديه، وبعد منه كذلك غادي نعطيو سلسله تمارين خاصه بالتحركيه الاراديه. اذا هكذا غادي نحاولوا نوضعوا كل درس ومن وراه مباشره سلسله تمارين خاصه به. هكذا يمكن لك انك تفهم الدرس، ومن بعد انك تشوف تمارين تطبيقيه اللي كتشوف فيها كيفاش ممكن تطبق المعلومات ديالك في التمارين. اذا فشكرا للتتبع ديالكم، والى اللقاء.